مساء الخير حبايبي النواخذ جلال والاستاذ ياسر حبيب قلبي. شو تحب تسمعهم؟ انا طبعا اول شيء امسي عليكم بالخير والعافيه واقول لكم بخصوص الرساله القديمه. صح انا كنت نايم، ابو سجاد نايم، خليك نايم. صح كنت نايم، انا كنت نايم حتى ارتاح، لان انا اعرف ورايا رحله ورايا صيد، وهاي الاحجام يراد لها واحد راقد ومرتاح، ويراد لها واحد يعني نايم صح مثل ما قلتوا. فاني بديت اليوم ان شاء الله اشوفكم انا ليش كنت نايم، وناخذ ابو سالم موجود وابو اللول ورياض، وهذا اول فال توني قطيت، ما صار يمكن دقيقه واحده، وهذا الحجم انا اعتبره يعني وسط، والجاي اعظم. سلامتكم وتحياتي ابو سجاد الناخذه. هو حاول. عبودي حبيبي مساك ورد حبيبي. شوف العاصفه، شوف الامواج، راح نغرق الحقنا، وماكو كله سولي مثل ما قلت. راح تروحون على مود سولي، يعني هذا السولي. هاي اول وحده صدتها، شوفها شوفها، هاي اول وحده شعريه، وهاي احتمال ارجعها بالمي. انا جاي على المرقب. فحبيبي خليك انت مرتاح بالبيت. يقول هم راح يموت على مود الهامور. هم الكبار الشياب دائما ما يحبون يطلعون متاخرين بالليل، ينامون الساعه 8. فهذا شوفه الله، فهذا العيون. يلا سلامتك. وين راح تشمرها؟ ايوه. الى اللقاء في المقبره. تفضل. ايه وصل رسالتك. نقول بسم الله، بداية الخير قطرة. لا وهذه احجامنا. ياسر جلال صراحة يعني مو براضي. يفال لكم ان شاء الله عشان تجون هالمكان. الظهر ابو الويد. ابو عبد الوهاب همشي. اتمنى نومة هنية، وان شاء الله بنجيب لك ودامك للبيت بدل ما تقول روحوا الشبرة. يعني سمك، اكو سمك بالشبرة، احنا ما نروح الشبرة، احنا نجيب سمكنا بيدنا. اوكي اخوي، اكو سكتة. ماكو سكتة صدق ولا ذكرنا بواتساب سناب شيء. بس يعطيك العافية. شو بيها خسفه من فوق. سجاد تخصص اخوي. شو بيها خسفه بيها. هاي ما فيها خسفه الظاهر. صدق هاي ما فيها زعانف. عاضينها ولا ماكلينها. اي عاضيها. شوف اي مضروبه حد بغياء وهربت. معناته ان في حد هني تعدى على حد. ما نبي نوجه الحين رسائل، خلاص كله بيشوف. خلاص. اي تعالي حبيبتي. ياسر حلو هذا القلي. شوايه مسكين زبده. صار ساعه صرت احلم.
صح. هاي لؤي. هذا مال فجر. هاي مال لؤي. هذا مال ابو اللول. اي مال ابو اللول. شفت؟ إي حتى لا صناعكم. تقولون. اي هذا ابو اللول. اي انت عاد قول. اللي قلتوه. اللي قلتوه حق النفس الناس. وين ابو النيسر؟ خليه يجي يشوف. وين ابو النيسر؟ عرضها بس لا خليه يجي يشوف بس. ايوه بالعرض. ايوه ما تريد هاي مال الصبح. هاي مال الصبح. حق الصبح التصوير. اي اي هاي حتى تشوف. وين شوف وأنا الزعابيب منعس. والرياح والامواج. اي مو بقاصد. وانا منعس يعني منعس لو ما منعس. اي الخبر السواحل. ايه ايه يا حبيبي هذه إصابة بلاك بول. هذا من الرحلة. القنص.